እቶም كلهم بزمن قد زحلفكم ناباينو سلام تخاتاتلتي واحد سلام تبي كم يكنهم أنا إجابير مسكن بتعم تقالهم بس خدكم وين كم تنعتي تصبونه تلو نايوتر تمنيتي لما عندي كم أمتور استناد سمعكم كلهم بزمن قد زحلفكم ناباينو جينا تحت عد من كلها سجرة دفتينكا كم بزح لعلن تحت نقلت أمتأمن ديلكا أوز قمت كيوم حما سمعتات تروماتات بس أخلو كمو تحت عد مخلق دو تمرعغي حدار غيركي تحت عد مخلقي وليدكي شعود نعخ زي ردأكي أكالاتك زغموتو بوزح ما سمعتات علو إذا يوم حجي انتاي خويني انتاي زخون زلو ختب اليوم زلخي شو زغمتك يوم تروماتات كمو سهرة بحري بوبة من قدتو حليفكي وي حليفكا أو أخي أنت عينة من قدتاتينا سجرنا بزي مخناتك أنت عينة سمعيتات تسمعنا كخون خيل أكلاتنا خي أنت عينة كأنزاتات أميت خول خيل كمو بسهرة نفسو صوركنكي أبحري عند حرسكي عند أنسكي زمت أخي سب كنسخي أو اشتخخ سب تسكيمكي نبعلخي حما عندها تسمعكي نت واشتخ زلو ما حتسنك زلون حما سمعت عندها تسمعو دسجركي أبزلخي كن مخنيات مجنقيخي مخنيات حما محسبيخي مخنيات تسفى مغرزيخي انتهي مخان زي تفلتي انتهي خوينه تبلن زلخي إزوم تروماتات زيوم زحلفك يومي كمو أب سدت مسمت أخون وي مسمت أخم سدت كم سدليو كم تندليو تي زخفلنا يواجن أب زت أنحنا ننبويد مسكونه مليسكم دو تسفى أوريسكم بس كل حما سمعيتاتكم مليسكم كابز متيكم دو تسفى أوريسكم حج انت خوينا نانجنا زلنا انت خويني هوت مسلات أبينا انت خويني نابراي مسلات أبيني هوتي معراي أبيني تخويني نعيس الصراح كم تزدلي زي ركب فاينانشال هوتي مقيار أبيني انت خويني وقانقا مصنع أبيني تبلو زلهم أبسدتون حدار قلعو قلت أمتمنا هوت ناينا برا سدت قلعو معباي حدار أبسدت كابتي حبرة سب كامت إخا كالي حبرة سب أبتتفلط حدار كالي بزتفلط حداري أزوم كلهم بزي حلفكم أنا زوم كلهم زيهم سلازي حلفكم نعوم حليفة نتوم كأنزاتات تيوم أوتي نتي تبابتي كمي جيركا كأنزاتات توتسا أزنعي هيبنوثيرابي بهال نعو تماهيري ناب هزبي متسي سلازي اللوخ حجز كلهم بزي حلفكم نابا يمتو كنبها حالينا كأنزاتاتنا كنلاوطينا كنسامعينا بعبيو جن نتوم كلهم كأنزاتات أوصينا وكحفنا يتحققنا جزارسنا كنلابسينا حققنا جزارس خان حتى تلابسكا زخونه ነገር መጽ አይነቅነቀካኒ ህይወትካ ተቀለልካ ምክንያቱ ተሐቀኛ ገዛርስ ካንታዩ ሰላም እሱ ሰላም ጥራይ ተሐቀኛ ገዛርስና እንድሕር መጽና ወላ ዛ ዓለም ከም ድላ ጫውጫው ትበል በዚ ኺናት ሃሉ በዚ ሽግር ሃሉ በዚ ጸገም ሃሉ ሐቀኛ ገዛርስና ግን ሰላም ጥራይ ዘሎ ስለዚ ነዛ ሰላም እዚኣ ነዛ ዕረፍት እዚኣ ትደሊዋ ከመይና ክንገብር ንትብሉ ብዙሕ ግዜ ኣነ ኣብ ዩቲዩብ ብኣውዲዮ ወርደ ቅድሚ ሕጂ እውን ከምዚ ብቪድዮ ወርድ ነይረ ኣብ ቲክቶክ ኣብ ኢንስታግራም ኣብ ፌስቡክ ኣብ ኩሉ ዋሕድ ሰላም ዝብል ሕሳብና የውርደ ከመይ ጌርና እሞ ዝብል እየ ዝርኢ ሓደ ግዜ እውን ላይቭ ኣትየ ከመይ ዝብል መብዙሕቲ ሰብ ቃንዛኻ ክሰምዓካ ክእል እዩ ኣጆኻ ክብለካ ክእል እዩ እታ ከመይ ትበሃል ግን ኩልና ኣይኮንና ንፈልጣ ኣነ ኸ ንዓየ የፅንዐ እታ ከመይ ንዓይ ዝሰርሓትለይ ናባኹም ሒዘያ መፅየ ዘለኹም ስለዚ ክትረኽቡ ንምስትደልዩ
ነዚ ኩሉ ዝበልናዮ ቃንዛታት ከተውፅኡን ክትሕውን ሂል ክትገብሩን ባዕልኩም ሂል ጌርኩም ቤተሰብኩም ከባቢኩም ሕብረተሰብኩም ሂል ክትገብሩ ምስ ትደልዩ ኣብ ዋሓድ ሰላም ትብል ሕሳብና ኢንስታግራም ወይ ከዓ ኢሜይል መልእኽቲ ብምግዳፍ ክትረኽቡን ትኽእሉ ኢኹም። ከሰኒኩም ከዓ ሕጉስቲ። ብዝተረፈ ኣብ ቀጻሊ ብካልእ ፕሮግራም ክሳብ ንራኸብ ሰላም እንጠና።